انت اللي مسؤول. نسولك سؤال واحد وجاوبني عليه بينك وبين راسك. هذيك الليلة اللي خرجتي فيها عائلات للزنقه تحت الصدمة والبرد، انت ناعس وسط الرفاهيه، واش فعلا قدرتي تغمض عينيك؟ واش نعستي مرتاح؟ الهدم كيهدم الحيوط، ولكن الظلم كيهدم النفوس. القانون دار باش يحمي الناس، ماشي باش يشردهم. واش القانون تدار باش يحمي الانسان ولا باش يخدم الانسان، ولا تدار باش يطحن الانسان؟ في الغابة القوي كياكل الضعيف، وهذه فطره. ولكن في المجتمع اللي كينتمي للقرن 21، عيب وعار نشوفوا القانون كيولي سلاح في يد اللي عنده ضد اللي ما عندوش. واش القيمة ديال مشروع سياحي او طريق جديدة اكثر من القيمة ديال كرامة مواطن؟ واش العمران اهم من الانسان وكرامة الانسان؟ ولا غادي يتذكروا ليلة البرد اللي لقاو فيها راسهم منبوذين؟ الدولة القوية هي اللي كتزرع الانتماء في قلوب ولادها، والانتماء كيبدا من الامان. ملي كتحرم طفل صغير من الامان ديال بيتو، راه بحال الا كتحرمو من الثقة في العالم كامل.